زين، بالمناسبة الموبايل ال BB غنوا له. وما يرد ليش، وما يرد ليش. حر، هو حر، ما يريد يرد، نايم، يجوز دا يلعب play، يفطر، يا اخي حر هو. المهم خلينا نجي لبطل الحلقه، فنان الشباب بسبس مية وقرايب ام كلثوم اللي صديقه انباقت محفظته وابو حظ المصخم وابو الانجليزي نونو. من وصل لهولندا رحبوا به الجالية هناك وقالوا له welcome to هولندا، welcome to هولندا. ايش قال؟ باسمي وباسم الجالية العراقية في هولندا واوروبا نرحب بالنجم العراقي الشاب محمد السالم ونقول لك welcome to هولندا. صباح الخير عليكم وعلى هولندا وعلى هالبرد هذا الزين، على هالمطر. انت فاهم الانجليزي بطريقة خاطئه. welcome يعني اهلا وسهلا، good morning صباح الخير، وبرد ومطر لا no no. كنا قلنا لازم الكتاب مال الانجليزي وحاطه بجيبه الصغير. وليش لابس منظرة عينك وسيعة؟ ليش لابس منظرة؟ ليش لابس منظرة عينك وسيعة؟ شكرا. هسه اهلا بك بهولندا ومنوره بك هولندا. مرحبا بك في هولندا ونورت هولندا. حبيبي النور منورة بيكم. الله يخليك. الله يخليك حبيب قلبي. المراسل كلش له ترى على الرجال. حبيب نوره بيكم، حبيبي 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 حبيب قلبي حبيب قلبي حبيب قلبي، اشكرك حبيبي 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 حبيبي. يعني هو الرجال يعني كلمة كلمتين وهذا زايد يعني. شو تقول المعجبيك بهولندا؟ اقول لهم قلب قلب وين وين غايبة لي يومين، لا تغيب اكثر حبيبي خاف اموت من الحنين. هاي احب وجه الجمهور. هو قال لك شو تقول لجمهورك؟ ما قال لك غني لهم، احكي وياهم، قول لهم اهلا وسهلا راح تجونا الحفلة ان شاء الله راح تعجبكم، السوالف مال المغنين يلبسون نظارات شمسية باللقاءات هيك يعني. فالمراسل هنا ايش سوى؟ قال لك يلا كافي الرجال هذا اللي يقدر عليه. اما في لقاء على الMBC فكان التالي: صباح الخير عليك. صباح النور، الله يعافيك. على شاشة MCB ومشاهدين شاشة MCB. هو يقصد MBC، MBC. عيده بالله عيده. صباح النور، الله يعافيك. على شاشة MCB ومشاهدين شاشة MCB. مشاشة MCB حبيبي صباح الخير. وشيل عقال النوم النوم العقال. انطيني حركة خلفية يسارية. بالمناسبة MCB MBC يعني هو هم صوت قناة MBC، كل واحد يسمي قناة بحروف تدوخ والله، بعدين واحد يتيه. زين صدق انت ليش ما تطلع باللقاءات؟ انا رافض اللقاءات تماما. لان اعترف؟ رافض اللقاءات تماما لان اريد ابني محمد السالم صح. انا شخصيا احكي عن نفسي رافض اللقاءات تماما لان من اطلع كل شيء ما اعرف احكي. يعني هيك شيء مثلا. شلون كان اختيارك للاغنية مثلا بس بس مياو؟ منو كاتبها والمن هي اساسا؟ بس بس مياو طلعت من طفل صغير اللي هو ابن الملحن نصرة البدر. نعم. ابنه يردد هاي دائما، فنصرة سوى اغنية سماعها ما حد اخذها من المطربين. هي مجازفة يمكن. مجازفة، قال لي محمد خذها، قلت له okay. المهم بين الكلمات ما على طفل، بين واحد جاهل كاتبها يعني. عرفتها والله.